بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تجربة غسالة ميلا وشرح الدائرة الإلكترونية والأجزاء. أول حاجة معانا مفتاح التحكم في سرعة التجفيف، مفتاح البرامج، مفتاح درجة الحرارة، مفتاح فتح الباب الدور والأون، البرامج الإضافية، حاجة مفتاح الدرج اهوت معانا. نفك المسمارين الأولانيين دول، واحد اتنين، في 3 مسامير تاني همت فكهم. في البنز تحت اهو، فتح معانا اهيت. بسم الله. هنا السويتش اهوت، البرامج الإضافية، وهنا التايمر، كارت الباور، الليفل، سنتر أمان الباب، موتور، صورة الأمهات والسخانات. هنا برضه الترموستات، صورة الصمام. بالنسبة للكارت، اللوحة الإلكترونية اهيت، رسمة الموتور اهوت، رسمة الليفل، صمامات المية، دخول الكهرباء والمكثف، لوك الباب، كارت الباور اهوت اللي هو معانا هنا دوت، صمامات المية هيت، هنا موتور، تايمر، ودي السخانات حرف الار، وهنا ترموستات اهوت، والسويتش فوق اهوت. ده بالنسبة للرسم الهندسي. في الرسم الفني اهوت معانا التايمر برضه اهو، تايمر بكارت، ده التايمر، ده السويتش، ده الترموستات، السنتر لوك اهوت، الليفل اهوت، نفس الليفل اهوت، صمام المية، الموتور، كارت الباور. شكرا.